السلام عليكم ورحمة الله. دائما متابعينا الأعزاء متابعي قناة دعم الدراسي، دائما في إطار سداد الفروض الثانية ديال الوحدة أو ديال السمستر الأولى. عندنا اليوم هذا النموذج ديال ليفالواسيون بالنسبة للغة الفرنسية. إذا ليفالواسيون الثانية بطبيعة الحال غنخلي لكم PDF ديالها أسفل الفيديو، هو الرابط اللي فيه جميع الفروض اللي غنديرو ديال هاد الفروض الثانيين، كذلك الدروس اللي درنا على القناة ولي سيري ديكزيرسيس اللي درناهم كذلك على القناه. وغنخليكم الرقم ديال الواتساب اللي بغى ينضم معنا الجروب ديال الواتساب الخاص. وكالعاده كنطلب من الوالدين هما اللي يتواصلوا معنا، راه ما بالنسبه للتلاميذ اللي كيتواصلوا معنا وكيقولنا استاذه بغيت نخرج هاد التمارين ولا هاد التمارين، راه ما كنخرج التمارين حتى لواحد غير باش نكونوا فاهمين. فاذا خليو الوالدين ديالكم هما اللي يتواصلوا معنا. اذا غنبداو بالتكست، نقراو التكست وغنشوفوا الكومبريهنسيون. وهذا راه ديال باركور ديال المانيوال باركور، وغندير لكم ان شاء الله ديال المانيوال اللي عنده لور دو فرونسي حتى هو غادي ندير ليه ليفالواسيون الخاصه بلور دو فرونسي. اذا في لو تيتر عندنا اون فيديل سيرفونت يعني خادمه وفيه. فون مرجانة une esclave qui travaillait chez Ali Baba tua le chef des voleurs. يعني مرجانة هي واحد العبدة كانت خدامة عند علي بابا، قتلت يعني الرئيس ديال هذوك يعني دوك الشفارة اللي قتلت الشيف ديالهم. او كاتو في مرجانة يعني شنو درتي يا مرجانة؟ تويا تويي لامي دو مون فيس، قتلتي الصديق ديال الولد ديالي، لان هذا بطبيعه الحال ماشي الديبيو ديال الكونت، هذا الوسط ديال الكونت، لانه هو كان جا يعني داك الشيف جا على اساس انه صاحب علي بابا. دي علي بابا لير انكي، وهو يعني مبانو مشغول او لا، انكي يعني مقلق او لا مشغول. Maître, يعني سيدي, je vous ai sauvé la vie. C'était le chef des voleurs qui est venu pour vous faire mourir car vous avez pris ces trésors de la grotte. قالت ليه انا راني نقتل الحياة ديالك، هذا راه الشيف ديال لي فولور اللي جا باش يقتلك لانك انت ديتي ليه لو تريزور يعني داك الكنوز ديالو من لا غروت من هذاك الكهف. اجوتا مورجانا en montrant un grand couteau sous les vêtements du chef des voleurs، وهي كتوريه يعني واحد السكين كبير تحت الملابس ديال هاد لو شيف ديال لي فولور. او مرجانا جو te remercie pour le travail que tu as fait، اذا قال لها كنشكرك على العمل اللي قمتي به. acceptes-tu de te marier de mon fils، قال لها واش كتقبلي انك تزوجي بالابن ديالي. demanda علي بابا ا مرجانا، اذا هذا سي ان فيرب انترودكتور كما قريتي، اذا il introduit هاد لي بارول هاد الهضره اللي كيقولوا هاد الاشخاص هاد sans hésiter يعني بلا ما شنو هي ايزيتي يعني بلا ما تفكر، بلا ما تخمم، بلا ما تردد. لا بيل في اكسبتا لو مارياج يعني وافقت. alors après avoir fait disparaître le corps du chef des voleurs، اذا بعد ما خباو لو كور ديالو الجسم ديال هذاك لو شيف ديال لي فولور داك الزعيم ديال هذوك الشفاره، علي بابا سيليبرا لي نوس دو مورجانا اي دو سون فيس، اذا احتفلوا بالزواج ديال مورجانا وولدو. اونفان او بو دان نو يعني في الاخير، اذا عندنا هنا لا فان ديال ليستوار، لان اونفان صافي جا الاخر ديال ليستوار. علي بابا retourna dans la forêt pour retrouver la grotte، رجع للغابه باش يلقى هذاك الكهف plein de trésors. Il prononça les paroles magiques، وقال دوك الكلمات السحريه. سيزام ouvre-toi يعني افتح يا سمسم. La porte s'ouvrit، الباب تحل. Et il comprit que personne n'avait dû y revenir depuis la mort des 38 voleurs، وعرف ان حتى حد ما رجع ملي ماتوا هادوك 38 يعني سارق. Désormais من الآن يعني علي بابا était le seul à connaître les paroles magiques et la grotte mystérieuse، يعني علي بابا كان هو الوحيد اللي عارف هذوك الكلمات السحرية وهذيك لا غروت يعني السرية، هذيك الكهف السري. il devint riche et généreux avec tout le monde، إذن ولا غني ولا كريم مع الجميع. et vécu une vie très heureuse، وعاش حياة سعيدة. إذن هذه هي لا فان ديال ليستوار، كيكون فيها يعني إما مارياج، إما ريشيس، إما نجاح، إما هذه كيكون فيها واحد المورال مهم. إذن هذه لا فان ديال ليستوار. كومبليت لو تابلو سويفون، اذا غنكملوا لو طابلو على حساب داكشي مطلوب منا. تيتر دو تكست او لا سورس، اذا هادو اسئله مباشره. تيتر دو تكست هو اون فيديل سيرفونت، العنوان هو اون فيديل، اذا قلنا خادمه وفيه اون فيديل سيرفونت. او لا سورس هو هاد السيت انترنت ليتيراتور بريمير eclablog.com، اذا www هادي
صافي. اذا هذه هي لا سورس سيت انترنت. اذا entoure la bonne réponse. هاد لو تيتر est situé فين كيتموقع le début du compte, les actions du compte ولا la fin du compte. اذا بطبيعه الحال راه la fin du compte صافي الاخر، يعني صافي اونفان وجينا لهذوك الاحداث ديال النهايه وقلنا النهايه شنو كان فيها. troisième question, quels sont les personnages du texte؟ شكون هما الشخصيات ديال لو تكست؟ اذا عندنا مرجانه بطبيعه الحال، عندنا هنايا مرجانه قلبوا باش يبقى يبان، وعندنا علي بابا، عندنا لو فيس دو علي بابا حتى هو، وعندنا لو شيف دي فولور، لو شيف دي فولور، وعندنا لو فيس دو علي بابا. هادو هما لي بيرسوناج ديال هاد لو Pardon. Et on répond par vrai ou faux. Morjana a tué Ali Baba. Et c'est faux. Il a tué le chef des voleurs. Morjana s'est mariée avec le fils de Ali Baba. Et c'est vrai. Zoujout bil ibn diel Ali Baba. C'est vrai. Qu'est-ce que Morjana fait pour le chef des voleurs? Shnou dert li? Même qui m'a chfna hnaya, elle a tué le chef des voleurs. Tabiat khal. Idan elle l'a tué. Idan باش ما نعاودوش نديرو chef des voleurs. Idan نديرو elle. لا هاد لا كتعاود على لو شيف دي، تتعود على لو شيف دي فولور. لا تو اي قتلاتو. فهم؟ كو فيان فير لو شيف دي فولور شي علي بابا؟ اشنو جاي يدير هاد لو شيف ديال لي فولور عند علي بابا؟ شنو جاي يدير عنده بطبيعه الحال؟ كان جاي باش يقتلو كما قالت ليه مرجانه هنايا. دار ليها تريزور qui est venu pour vous faire mourir. Il est venu pour tuer Ali Baba. Il est venu pour tuer Ali Baba. Pourquoi Ali Baba retourne à la forêt? قالك علاش رجع علي بابا، علاش رجع الغابة؟ إذا رجع باش يلقى pour retrouver la grotte. pour retrouver la grotte. Alors il est revenu revenu à la forêt pour retrouver la grotte. Il retourne à la forêt pour retrouver la grotte. La fin de cette histoire est-elle heureuse ou malheureuse؟ بطبيعة الحال elle est heureuse لأنه il est devenu riche وهادوك تزوجوا. إذا بطبيعة الحال c'est une fin heureuse. Justifie ta réponse. علاش؟ لأنها تسالات بواحد le mariage. car elle a fini par un mariage. Langue et communication. Relève dans le texte une phrase qui appartient au dialogue. إذا le dialogue كنعرفو كيكون بادي بهاديك التيغي، كنعرفو لي دو بوين، كنعرفو بلي فيرب انترودكتور. إذا بزاف د الحوايج. إذا غادي نختار أي كلمة من هادو، مفهوم؟ من اللي ديال لو ديالوج. إذا هذا أغلبيته فيه لي ديالوج. مثلا غادي نختارو شي حاجه تكون قصيره ما تكونش طويله. مثلا كاتو في مرجانه مثلا، هذا سيتون يعني تابعه لو ديالوج. ولا هادي ماتر جو فوزي سوفي لا في او مرجانه جو تو ريميرسي بور لو ترافاي كو تو يا في. مثلا نختار اللي بغيت من هاد لي ديالوج. هذا فهمت اون فراز كي ابارتيان او ديالوج اللي بغيت. او Qu'as-tu fait, Morjana? Qu'as-tu fait, Morjana? Termine chacune des phrases suivantes par un verbe introduit
و الفيرب انترودكتور. كاين بزاف ديال الانواع ديال لي فيرب انترودكتور، خاصك غير تعرف انت اشنا هي ديك لينونسي شنو فيها، واش فيها دوموند، واش فيها سؤال، واش فيها غير قول، واش فيها اشنو فيها بالضبط. مثلا هنايا اسكو تو as fait mon petit لوغ à son enfant، اذا هنا راه سولو، اذا خصني نكتب دوموندا، سأل هذاك اللوغ ابنه، demanda. Oui papa, le petit orgue, il a 2 jours qu'on n'a pas mangé. اذا هنا شنو دار هاد لو بوتي؟ راه جاوب. اذا اش خاصني نكتب هنايا؟ répondit. فهم؟ répondit le petit ogre. Oui papa répondit. اذا خصني نعرف شنو كاين تما باش نعرف نختار لو فيرب انترودكتور كي convient. اذا مثلا غير في لا ريبونس نقدر يكون عند يعني ندير لو فيرب ريبوندر، نقدر ندير اجوت، يعني لو فيرب اجوتي الا زاد قال شي حاجه، مثلا افيرمي الا اكد شي حاجه، مثلا الا بغيتي شي واحد كيشرح نقول اكسبليك، ولا مثلا لو فيرب ديمونطري الا كان عندي امر خصني نستعمل لو فيرب اوردوني، مفهوم، ولا اكزيجي. مثلا كاين بزاف ديال لي فيرب انترودكتور على حساب نتوما اشنو عندكم. اذا كومبليت لي فراز سي دسو بار لي اكسبرسيون دوموندي. عندي خصني اما ندير اكسبرسيون دوبليغاسيون ولا اكسبرسيون دانترديكسيون. اذا اكسبرسيون دوبليغاسيون واحد الاكسبرسيون اللي كندير بها واحد لوبليغاسيون، يعني تنفرض بها واحد الحاجه. لانترديكسيون يعني ديال المنع. اذا اما كنستعمل لو فيرب فالوار ولا لو فيرب ديفوار، il faut ولا tu dois ولا il est obligatoire. كاين بزاف ديال الاشياء المسن. مثلا il faut être gentil même avec les méchants، يعني خصنا نكونوا لطفاء واخا مع الناس اللي قباحين، يعني il faut être. ولا tu dois être gentil، خاصك تكون لطيف. ولا il est obligatoire يعني من الواجب تكون اما. اذا غادي نكتبوا مثلا il faut، ما كنقولوش tu faut، ولا تنكتب il faut. لو فيرب فالوار كيتكتب في هذه الصيغه هذه. ولا غنستعمل لو فيرب devoir، tu dois ولا vous devez ولا il est obligatoire، ولكن كندير ديك دي دو، il est obligatoire de. اذا نستعمل شي وحده فيهم tu dois être gentil، ولا قلنا il est obligatoire. déranger، اذا لا بغيت نمنع كنقول il est interdit de، ولا c'est interdit de، ولا il ne faut pas، ولا tu ne dois pas. مفهوم؟ اما كان في هادو il ne faut pas، tu ne dois pas، ولا il est interdit de، ولا c'est interdit de. مفهوم؟ interdit كتسالي بالتي. اذا اما il ne faut pas، il ne faut pas، ولا tu ne dois pas، ولا il est interdit de déranger les autres quand ils se reposent، يعني ممنوع تزعج الناس ملي كيكونوا كيرتاحوا. اذا نكتبوا سي interdit de، سي interdit de déranger. صافي. اذا هنا كلاس لي مو سويفون او تابلو سي دوس. عندنا un personnage ami، يعني un personnage ami، personnage ennemi، un objet، un lieu. اذا بسيط، يعني واحد الشخصيه اللي هي صديق، وشخصيه ديال العدو، اوبجي شيء، وليو مكان. اذا لولو ان شاتو، ان كلي، لافي دائما كتكون ديك الجنيه كتكون امي. اذا لولو دائما هو انمي. ان اوبجي عندنا اون كلي، واحد المفتاح، و ان ليو عندنا ان شاتو. صافي. on tourne dans la liste suivante pardon deux verbes de mouvement. les verbes de mouvement خصك تكون عاقل عليهم، خصوصا هذوك اللي غيكون كتب لكم الاستاذ ولا الاستاذه، لانه منهم غادي يقدر يعطيكم يعني اون ليست اللي تختاروا منها لي فيرب دو موفمون، يعني الافعال ديال الحركه قد ما قدرتي حفظ. اذا الافعال ديال الحركه راهم هنا واضحين، عندنا فوار، ايكوتي يعني تشوف، سمع، مونتي صعد، غوغاردي شاهد، ريستي بقيه، بارتير ذهب. اذا بين ان لي فيرب ديال لي موفمون هي مونتي صعد، و لو فيرب بارتير لاننا كنتحركوا فيهم اون لي زابيل لي فيرب دو موفمون. اذا كان هذا هو اذا بالنسبه لا لونغ الكومبريهنسيون. غنشوف ان شاء الله بالنسبه ليكسبرسيون ايكريت. غير قولوا لي فين وصلتوا،
مفهوم؟ لان كل واحد دابا فين وصل بالنسبه ليكسبرسيون ايكريت. اذا خليو لي في لي كومونتير قولوا لي فين وصلتوا بالنسبه ليكسبرسيون ايكريت باش نقدر نشوف لكم شي فرق ديال ليكسبرسيون ايكريت ان شاء الله.